أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الليل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل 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 إذا يغشى إذا يغشى إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار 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 إذا تجلى إذا تجلى إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر وما خلق الذكر وما خلق الذكر والأنثى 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 وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم إن سعيكم لشتى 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 إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. صدق الله العظيم.